السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الإخوة والأخوات داخل الوطن وخارج الوطن. اسمحوا لي الغيبة هذه لظروف، لا إله إلا محمد رسول الله. إما الله العظيم إلا كنراقب وكنرد البال الأسئلة باش نجاوب على قد المستطاع ديالي، ولكن الحمد لله على كل حال. الحمد لله إن شاء الله يكون خير. هاد الأيام المباركة غادي يكون إن شاء الله فيهم لايفات، غادي نحاول نديرهم إن شاء الله تعالى مور العشاء بإذن الله تعالى، لا طول العمر. السائلة سولت ما أحسن، واش الجلابة دار بالخراط بهاد الطريقة اللي درت أنايا أو لا يتقطعوا؟ هي الطريقة اللي تندير دروك أنا طريقة ميسورة وزوينة وعندها المنظر. أما بالنسبة للقطيع ديال الخراط الأغلبية راه ما عارفينش كيفاش يتقطعوا، وكياكلوا بزاف في الثوب، خصوصا الثوب إلا كان ناقص. أنا ارتأيت هاد الخدمة هادي وكنا كنخدموها هي قبل، كتسمى خياطة خراط عيريين، راه عارفين الحريفية إلا كانوا في الاستماع دابا. هاد الطريقة اللي كندير أحسن ما يكون وزوينة وكتعطي المنظر ديالها زوين، يعني طريقة مبسطة وما كنخرجش على التقليدي، كيبقى تقليدي كما هو بالأسس ديالو. هي بالنسبة لك حنا كنخدموا في الأيامات الجد والنشاط كما كيقولوا في الصناعة الأول ديال فاش بديناها البرشمان عارفينها الأولى، يعني البرشمان كيشدو جوج المعلمين. أنا خدمت فيه تقريبا في 91 90 كنت نشد البرشمان، يعني كنشد الخيوط. هذه هي الخدمة الأولانية الأغلبية اللي كانت يخدموا فيها الحريفية. كنا الساعة كنوقفوه، ماشي كنا كندير السورجي باش نكونوا واضحين، هذه معلومة باش تكون في علمكم. السورجي ما بانت في هذه الأواخر هذو تقريبا في 99 98 فاش بان السورجي وقليلة. الأغلبية كان الأغلبية من بعد منهم كيديروا يحرقوا الثوب باش يبقى داك، باش ما يبقاش داك المسألة ديالو دايرين. وكنا كنشبوا وكنا كنديروا التوقاف، كنديروا لوغلي كاملة الجلابة، خصوصا جلابة الرجال، كانوا راه جلابة رجالية. يعني دروك هاد التحديثات اللي ولاو ديال ان السورجي كاينه، يعني كاين بزاف ديال المسائل تبسطات وتيسرت. يعني انا كنرتائي الدار الخراط عيريين كيجيو زوينين، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله تعالى. وراه جربيها الا كان السائلة جربيها ولا جربها وغتلقى فيها واحد النتيجة زوينة والمنظر ديالها زوين، ولكن تبع دوك الاسس وتبع دوك الفيديوهات راه فيهم ما يدار ان شاء الله. اليوم ما تنساوناش واحد ال partage، واحد like، واحد التعليق، وعطيونا الاسئلة ديالكم في الفيديوهات اللي درنا. اي سؤال ما فهمتوش، اي حاجة ما فهمتوهاش، عطيوني السؤال ديالها نجاوبكم عليها. وما تنساوش تبارطاجيو واحد like، واحد التعليق، راه كاين ما يدار. بالتوفيق للجميع، تحياتي.